حرنكش. انا عايزه حرنكش. حرنكش ايه بس يا ماما؟ ايه اللي بتقوليه ده؟ يا سلام على الرخامه، انا عايزه حرنكش ايه؟ طب في برتقان بلدي جوه هو مزز زي الحرنكش، اجيبهولك؟ لا انا مش عايزه برتقان. برتقان ايه؟ هو مش انا اللي طالبه الحرنكش، ده مشمش. مش مصمص. مش مين بس اللي عايز حرنكش يا ماما؟ القط بتاع الجيران. قط ايه؟ لا هو الظاهر كده الله اعلم انا حامل. وبقى تحمل بقى ليه ان شاء الله؟ احنا مش اتفقنا محدش فينا هيخلف تاني؟ هو انا ما قلتلكوش؟ لا ما قلتلناش. اصل انتم مش فاهمين. الحاج طلع له ورث 2 مليون جنيه وكيلو ذهب، وشرط علشان يستلم الميراث يكون اللي هيستلمه عنده اقل من شهر، فعشان كده كنت مضطريه اجيب نور.